البودرة دي للواد في الأكل، وأنا سمعت كلامه كأنه ساحر لي. أكيد كان عامل لي عمل يا بيه، ده مخاوي. خلصنا من الواد من هنا يا بيه. راح ابوه راجع من السفر يدور عليه، لما البت منال قالت له ان الواد غايب ومش لاقينه. فبدرية خافت لا سيد يكشف الحكايه، فقالت نخلص منه هو راخ. سميته يا بيه، سميته زي ما سميت فؤاد. خليتني ارميه زي ما رميت ابني. فجأة لقيته لايف على البيت، يعني كنت اسيبه اسكت له عشان يضحك عليها زي ما ضحك عليا؟ يعني تبقى البت امها، يرضي مين ده؟ وفي الاخر اتدورت عليا وسمتني زي ما سمت جوزها وابنها. دي شطانه يا بيه. انا ماليش ذنب، هو اللي جاب لي السم، ضحك عليا وخلاني اسمه. انا كنت عايزه ارجع لجوزي وعيالي، بس هو كان بيهددني انه هيفضحني لو بطلت اقابله. انا ماليش ذنب، انا ما قتلتش حد، انا رميته بس يا باشا، انا رميته بس، انا ما قتلتش حد، انا ما قتلتش حد. انا مش عارف اعمل ايه مع فايزه. انا كنت ببعت لها المصروف كل شهر مع ندى، ومع ذلك كانت بترجعه لي تاني. انا ما قصرتش معاها فعلا. من وجهة نظرها انت قصرت يوم ما طلقتها. ما فكرتش حتى في البنات. مفيش ام ما بتفكرش في ولادها. واللي بتفكر في ولادها ترفع على ابوهم قضيه وتجرجرني في المحاكم وتخليهم يتفرجوا علينا. دي بس بتفكر ازاي ترد لي القلم. قلم ايه يا حسن؟ عايز تنتقم مني؟ حقها. انت بتقولي كده يا فاطمه؟ يعني انا لو منها هعمل اكتر من كده. انتوا متفقين عليا بقى. يعني انت عايزها تعمل ايه؟ فجأة قمت من النوم مشيت بعت لها ورقة الطلاق، عايزها تعمل ايه؟ تقول لك برافو عليك، تعالى خدني قلمين يمكن تستريح. دي تصرفات طبيعية جدا. أهم حاجة إنك لازم تعرف تراضيها من غير مشاكل عشان البنات. انت معايا ولا معايا؟ أنا مع الحق. فايزة أخدت قلم عمرها منك، ولازم تستحمل ردود أفعالها. حاضر، استحمل. الأوراق قدامك اهي، أنا ما جبتش حاجة من عندي. المراجع اللي أنت جبته هو اللي بيقول في مبالغ كتيرة متأيدة مصروفات ونسريات على إنها لتسهيل الشغل، والمبالغ دي ما بتسهلش غير الشغل اللي ما بيننا وبين عادل، ومفيش أي تعاملات غير واضحة مع أي شركة تانية، كله مع شركة عادل ده. أنت بس اللي ما كنتش راضي تصدق من الأول يا بابا. أنا قلت لك إن الست دي بتلعب عليك. أنا عايز أفهم إزاي كل يوم أكتشف إنك كنت بتوصلها الأماكن أنا ما أعرفش عنها أي حاجة. يا باشا سعادتك كان بتطلب مني إني أسيب لها العربية عشان هتخرج مع الهوانم صاحبتها. بس كده؟ عارف لو بتكذب عليا هوديك ورا الشمس. وساعات يا باشا كنت بوديها مكان معين وكانت بتطلب مني إني ما أجيبش سيرة سعادتك. تطلب منك يا ولا بتديك فلوس يا دنيا؟ اسمع ده أنت، مين اللي مشغلك وفتح لك بيتك؟ حضرتك سامحني يا باشا، سامحني. ور من وشي، ور من وشي. اسمع، تروح للسكرتيرة ورقة وقلم تقعد تكتب لي كل الأماكن اللي كانت بتروحها اللي أنا ما أعرفش عنها أي حاجة، ويا ويلك لو خبيت عني حاجة تانية، فاهم؟ كله يا باشا، هكتب لك كل حاجة يا باشا. امشي. تحت أمرك، تحت أمرك يا باشا. أنا اعترضت السواق بتاعك، يعني من هنا ورايح تعتمد على نفسك لحد ما ليلك سواق تاني. طبعا انت خلاص ما عندك الشغل، يعني تحركاتك هتبقى قليله ولا ايه؟ اه طبعا اكيد.
عنك يا بابا. انا لولا ما قدرتش اعتذر عن المؤتمر ما كنت سافرت اسكندريه وسبت الشغل هنا يضرب يقلب. تلاش يا باشا، انت سايب وراك رجاله، هترجع وتلاقي كل شيء تمام كانك موجود بالظبط. في الشغل وبس. بطل غلاسه، خف عنها شويه. اسمع ما اقول لك، طول ما هي على ذمتي مش هسمح لاي حد انه يضايقها. فاهم؟ فاهم يا بابا، فاهم. اتفضل. الو. لا، هعدي على البنك الصبح وبعد كده اكلمك. من بدري. ماشي. اوكي. مساء الخير يا دكتور. اهلا، مساء الخير. مالك؟ شكلك مش تمام ليه؟ لا ابدا، شويه ارهاق بس. طب انا كنت جايه عشان اقول لك ان اجراءات بيع المعمل قربت تخلص خلاص، يعني كلها يوم ولا 2 والمعمل هيبقى ملكك. مين قدك يا دكتور؟ والله لازمته ايه الموضوع ده؟ بس انا عايزك بس تفكري شويه وما تسرعيش يعني. راجع نفسك شويه. لا، مش عايزه اراجع نفسي. انت بس روق كده وهتلاقي ان الموضوع ده فيه خير ليا وليك. ربنا يستر. مالك متشائم كده؟ في حد يبقى عنده الفرصه دي يبقى متشائم كده برضو؟ لا اصل عندي شويه مشاكل بس مش اكتر من كده. ولا يهمك، كله بيتحل. طبعا. انا لازم امشي عشان عندي ميعاد مهم. مش عايز مني اي حاجه؟ سي قوي. باي باي يا دكتور. انت ليه مش مصدقني؟ بقولك خلاص الدايره عماله تضيق علينا، لازم نلحق نفسنا. نلحق نفسنا؟ نلحق نفسنا من ايه بالظبط؟ طارق حاططني في دماغه، عمال يقوم رأفت عليا، ورأفت اساسا مش ناقص، ده بيشك في صوابع ايديه. يا حبيبتي انت بس اللي حاسه كده عشان دايما اللي على راسه بطحه، وبعدين رأفت بيحبك، بيموت فيكي، ما يقدرش يستغنى عنك. حاولي تستغلي حبه ليكي. استغل اكتر من كده ايه؟ وبعدين انت فاكر ان رأفت مهما كان بيحبني ممكن يعدي لي حاجه زي دي؟ لو كشفنا رأفت يا عادل مش هيكفي ان هو يطلقني. انت عايزه ايه بالظبط يا لبنى؟ عايزه احذرك يا عادل، عشان انا لو وقعت مش هقع لوحدي، ولو رأفت فكر يرحمني عشان انا مراته حبيبته فهو اكيد مش هيرحمك انت، وهيوديك في 60 داهيه. لعلمك رأفت بتاعك ده ولا تهد منه ولا خاف منه. اذا كان هو يقدر يوديني في داهيه، انا عندي ورق يوديه في 60 داهيه. هو يغرك اللي هو فيه دلوقتي، انا وبيني وبينه تاريخ قديم. ها؟ انا ماليش دعوه بالتاريخ اللي بينك وبين رأفت، انا ليا في دلوقتي. بص يا لبنى، عشان ما توجعيش دماغك ودماغي، من الاخر كده الصفقه هتتم، يعني هتتم. يا عادل عشان خاطري، انا وانت في مركب واحده، عايزينها توصل مش عايزينها تغرق بينا، مش كده ولا ايه؟ لو سمحت يا عادل خلصني من موضوع الشركه ده بقى. والله ما حد عايز يخلص منه قدي ومن دوشه الدماغ اللي انت عاملاها لي. مش اكتر مني يا عادل. وبعدين الموضوع ده بالنسبه لي بقى حياه وموت، لازم يخلص، لازم. استهدي بالله، كلها اسبوع ولا 2 وهنمضي الورق والموضوع كله هينتهي. انا مش فاهم انت خايفه من ايه؟ غصب عني، خايفه يا عادل، خايفه قوي.